هما يقولوا لي شربتيها وانا نقول لهم ما شربتهاش. كيكة ال crème dessert اللي تجي مشمخه وبزاف بنينه ومكوناتها بسيطة واقتصادية، وزيدوا بزاف سهلة، تمتم راح توجدوها للقهوة تاع العشية. درت زوج حبات بيض مع زوج علب تاع crème dessert، زوج علب زيت وزوج علب سكر. انا استعملت البني، تقدروا تستعملوا الابيض عادي. ونزيدوا زوج علب تاع حليب، خلطهم بال fouet ومن بعد ضفت عليهم علبة تاع الكاكاو مع ثلاثة علب تاع الفارينه، ونزيدوا قرصة ملح مع la vanille، deux sachets levure، ونضربوا كلش بال bras حتى الخليط ديالنا يولي لنا متجانس و lisse كيما راكم تشوفوا. انا درتها في ال moule الاسطوري تاع 30 على 10 وبقى لي منها شوية زدت درتو في moule صغير. ما تقدروا ديروها في moule تاع 30 على 20. وال moule كنت دهنتو بالزبده والكاكاو، وعمروها قيس نص ال moule برك ودخلوها لل four على 170 درجه وعسوها، غير دخلوا الموس وتخرجوه ناشف خلاص خرجوها من ال four. في هذا الوقت درت 100 غرام تاع الشوكولا في كاسرونه، زدت عليها باطه تاع crème dessert ونص باطه تاع حليب، نحطوهم فوق النار حتى تذوب الشوكولا. وكي نخرجوا الكيكه تاعنا نثقبوها كامل ونرموا عليها هذيك la sauce تاع الشوكولا وتزينوها من الفوق كيما حبيتو. انا درت لها هكذا هاد les zigzags تاع ال chocolat à tartiner، وانتم تقدروا ديروا لها من الفوق les concassés تاع الكاوكاو ولا les amandes effilées، l'essentiel تزينوها كيما تحبوا. الصحة كامل في الكيكه كيفاش تجيكم مشربه وبزاف بنينه. جربوها وما تنساوش j'aime و abonner. من زينها وصفه اليوم، بسلامه.